التفاته تنم عن احساس راقي من هذه الجمعيات ديال المجتمع المدني تجاه هذه الفئه. اليوم تكريم هذه الفئه هو تكريم في الحقيقه للعمل الجبار اللي تيقوموا به هاد الناس. انا تنقول اليوم جمعيه المجتمع المدني دارت اللي عليها، دارت هذه الالتفاته، نظمات هذا الحفل. الان الباقي على الساكنه الان مطالبه بتكريم هاد العمال، وذلك باحترام اولا التوقيت ديال الخروج الازبال، ثانيا احترام الاماكن اللي كيترمى فيها الزبال، ثالثا الوقوف في وجه هذوك البعاره اللي تيقلبوا الطوارو وتيلوثوا هذه المدينه. اولا العمال يقومون بدورهم، نعم، حاجه ما هي تامه، تنقولوا غير ني بارفي، مهما درتي من مجهودات تيبقى دائما واحد شويه. الكمال لله وحده، هما تيقوموا بمجهودات من طبيعه الحال باش يكون عملهم ناجح ومتوفر لجميع الشروط، خص المساعده من الساكنه. السؤال الثاني حول المشاكل. نعم، كلكم عشتوا معنا المشاكل اللي عرفتها نهايه الفتره ديال تكماد. كانت مشاكل بالجمله، كانت ازبال منتشره في جميع انحاء المدينه، كانت المدينه عباره عن مطرح للازبال. من جات الشركه الجديده طبيعه الحال قامت بعمل جبار ومهم، وذلك بتضافر الجهود ديال الجميع، ومن هذا المجهود اللي هو ديال اليوم، وبذلك اصبحت المدينه كتحتل مرتبه مشرفه ومهمه من بين المدن النظيفه. خضوري وسيله الخضوري وسيله شوف هنا الاخ نيابه عنه. يلا سي سعيد بجاجة عبد السلام غادي يقدم لي الجائزة على المجهودات الجبارة القيمة. ابتسام شوف هنا حيت مسكا. اوكي مسكين. هاكا السي حريم ثقة هارة، ما تبردوش هذاكم، الله يخليكم. هذا راه الحفل ديالكم، ما الحفل ديال شي واحد، هذا حفل خاص بعمال النظافة، وتنعاود نقولها ونكررها، هذا الحفل ديالكم نشطوا فيه، فرحوا فيه، مرحبا. واللي كانت هي الأولوية في هذا الحفل التكريمي بالنسبة لعمال النظافة لمدينة المحمدية. ولهذا أنا كنشكر جمعية أجيال فضالة للتنمية والبيئة على هذه المبادرة القيمة الطيبة، وكنشكروا عمال النظافه ديالنا على المبذولات الجباره والقيمه اللي تيبذلوها في مدينتهم، اللي حقيقه انا تنقول بان مدينتهم باش هما يحافظوا على النظافه ديالها. ولهذا هذا الحفل جاء بالنسبه للعمل الجبار والمجهودات الجبار اللي تيقوموا بها هاد الاخوان. حنا فكرنا بتنسيق مع جمعيه اجيال باش نكرموا بعض الاخوان، ماشي تنقول كل شيء، بعض الاخوان، وتا الاخوان اللي ما كرمناهمش يسمحوا لينا المره الجايه ان شاء الله غادي يكون تكريم ان شاء الله عاود لوحدين اخرين. حقاش دابا حنا سبقنا لعبنا على لاج، على شويه ديال لاج للناس الكبار والناس اللي شويه تعطيو واحد المجهود جبار، والناس اللي عندهم واحد اش بغيت نقول لك زعما واحد السمعه طيبه مزيانه، وعندهم من بعض الجمعيات اللي تشكروهم. انا دابا كتعرف بان انا كفاعل جمعوي وعندي مع الجمعيات المحمديه كلها، عندي كنسمع الصدى ديال كل جمعيه، وحنا على هذا الشيء علاش لعبنا، هذا هو المقياس.
اللي لعبنا كجمعيات تيقول لك بان هذاك السيد خدام مزيان كذا، خدينا من عندهم هذوك. نشكر الجمعيات المشاركه في هذا الحفل هذا، وكنشكر كل من طرح الفكره باش نكرموا هاد الناس هادو ديال العمال ديال شركه النظافه، لحقاش العامل ديال شركه النظافه كيستحق التكريم هذا وكيستحق اكثر من التكريم هذا. والهدف كيفاش جات الفكره، كانت الفكره مطروحه شحال هذه باش غادي بغينا نعطيو شي حاجه لهاد الناس هادو، والحمد لله كانت اللقاءات مع الجمعيات ديال الاجيال في دار التربيه والتنميه، مع الجمعيه ديال الاعمال الاجتماعيه ديال السيطه، ومع الجمعيه ديال الناس الهابطه للتنميه والتضامن. والحمد لله دايز دابا الحفل على بخير وعلى خير، وكنتمناو من خلال هذا الحفل هذا المواطن يعرف بان هذا العامل ديال النظافه كيستحق هذا التكريم هذا. اجيال في دار التربيه والتنميه وجمعيه الناس الهابطه للتنميه والتضامن واتحاد جمعيه المحمديه، جميع الفاعلين الجمعويين بمدينه المحمديه، الاخوان ديال الجمعيه. راه باقي الحفل قيم، راه كاينه حفل الشاي. الهديه هذه من الجمعيه ديال عمال النظافه، سمعتيني من عمال النظافه، وكرمونا وداروا معنا اكثر من مزيان، وكنطلبوا من الناس يتعاونوا معنا ويتعاونوا مع الجمعيه، والله يسهل على هاد الناس هادو اصحاب الجمعيه يقولك تكرموا. الحمد لله هذا شيء فخر لي انا، يعني حسيت براسي بحال مكرم ان 3 العمال من السيكتور ديالي تيتكرموا، وهذا فخر لينا العمال. يعني هذا الشيء الحمد لله ما كناش زمان، احنا 10 سنين ديال الخدمه ما كاينش هذا الشيء، كان بكري دابا ولا راه يعني الامور غادا مزيان الحمد لله.